السلام عليكم. مشاكلك الصحية كلها هتتعالج لو سمعت الفيديو ده، فيديو شرح ورقة وقلم. لو ركزت فيه هتبقى طبيب نفسك وهتعالج أمراضك بنفسك. يلا بينا. الفيديو ده يا جماعة ممكن من أهم الفيديوهات اللي هتقابلوها في حياتكم. الفيديو ده كنز حرفيا. لو عندك مشكلة في جسمك، أي مشكلة في جسمك هتلاقي حلها في الفيديو ده. وأوعدك إنك لو سمعت الفيديو وطبقت اللي فيه ورحت حللت بعد 3 شهور هتلاقي مشاكلك كلها اتحلت. هنتكلم في الفيديو ده عن الكبد، وهو مايسترو الجسم. ليه الكبد هو مايسترو الجسم؟ لأنه مسؤول عن أكثر من 5000 وظيفة، ووظيفته الرئيسية المعروفة هي الديتوكسيفيكيشن، أي تنقية الجسم من السموم. كمان بيقلل الالتهابات اللي في الجسم، تنظيم مستويات السكر، تنظيم عمل الإنزيمات والهرمونات. من الآخر، طول ما كبدك سليم طول ما أنت هتبقى كويس وحرقك عالي وكويس. تمام. طب مشاكل الكبد بتبتدي إزاي؟ مشاكل الكبد تبدأ لما أنت تبدأ تلخبط في أكلك، يبدأ يتراكم فوقه وحواليه دهون. تمام. الدهون دي مع مرور شوية من الوقت يتحول إلى كبد دهني اللون الأصفر، يتحول من اللون الأحمر للون الأصفر. بعد كده مع تجاهلك للأمر يحصل تضخم للكبد. بعد كده يحصل كسل في الوظائف الحيوية بتاعة الكبد. بعد كده يحصل خلل في ال5000 وظيفة بتاعة الكبد. بعد كده يحصل لك مشاكل مرضية واحدة ورا التانية. طب ابتدي ازاي اعرف ان عندي مشكلة في الكبد؟ أول حاجة لازم تاخد بالك منها أول ما تلاقي محيط تحت السرة، محيط بطنك بدأ يزيد أو بالمعنى كرش، ده معناه إن الدهون الحشوية بتاعتك زايدة، معناه إن الكبد بتاعك بدأ يتراكم حواليه دهون. تبتدي تاخد بالك إن الكبد بتاعك عليه دهون. نكمل. بعد ما يطلع لك الكرش وتبتدي تحس إن منطقة البطن بتاعتك زادت، هتبدأ تلاحظ بعض الأعراض زي إيه؟ أول حاجة هتحس بنسيان، بتتوه، بتنسى حاجات كتيرة جدا جدا. تاني حاجة هتحس بتوتر واكتئاب وقلق، أقل حاجة بتوترك، أقل حاجة بتضايقك. تمام. تالت حاجة هتحس إن جسمك كله وجعك، الالتهابات زادت في جسمك، عظمك وجعك، عضلاتك وجعاك، أعصابك وجعاك، المفاصل بتضايقك، خشونة. بعد كده تلاقي تروح لدكتور يشخصك بالفايبروماليشيا. تمام. رابع حاجة هتلاحظها هي مشاكل الهضم والقولون، هتحس بانتفاخات أول ما تبدأ تاكل. طول ما أنت بعيد عن الأكل أنت مرتاح، أول ما تيجي تاكل بطنك تنتفخ، القولون يكركب وبطنك توجعك وتبقى مهرجانات. يحصل بعد كده سوء هضم وسوء امتصاص. تمام. خامس حاجة هتبدأ تلاحظها هي خمول وكسل مستمر، يعني انت مش قادر تعمل مجهودك الطبيعي، مش قادرة تقومي تعملي شغل البيت، مش قادرة تقومي تعملي أي حاجة، مكسر جسمك، مكسر، مفيش طاقة لأي شغل. عايزك بقى تتخيل معايا إن كل اللي أنا قُلته ده، دي لسه إشارات الجسم بينبهك وبيحذّرك، بيقول لك فوق، ابدأ ركّز إن الكبد بتاعك بدأ يُقع، وظايفه بدأت تقِل بسبب إن أنت مهمل لأكلك وبدأت تتراكم عليه الدهون. أنت بتعمل إيه؟ بتطنّش وتكبّر دماغك وتفضل على نفس العادات الغلط في أكلك، فجسمك يقول لك تعالَ بقى، تعالَ آخُد حقّي منّك. أول حاجة هتقابلك أو هتدخل فيها هو ارتفاع نسبة الكوليسترول. وبعد كده الدهون الثلاثية، هتلاقيهم معاك في التحاليل معديين ال200، سواء كوليسترول سواء دهون ثلاثية. تقوم أنت عامل إيه بقى؟ تروح لدكتور يقوم كاتب لك علاج. تمام. خلي بالك العلاج ده ما هو إلا تضييع وقت، وأنت قاعد تلف في دايرة مفرغة لأنك ما عالجتش السبب، وهو إن الكبد عليه دهون هو اللي رافع لك الكوليسترول والدهون الثلاثية. طب ليه يا دكتور هو الكبد رفع الدهون الثلاثية والكوليسترول؟ إحنا مش قُلنا في الأول إن الكبد هو المسؤول الأول عن محاربة الالتهابات؟ بيحارب أي التهابات في الجسم إزاي؟ بإن هو قام معلّي الكوليسترول والدهون الثلاثية واليوريك أسيد اللي هو النقرس علشان يحارب الالتهابات اللي موجودة في جسمك، يعني إن جسمك فيه التهابات شديدة، الكبد بيشتغل يطلّع الكوليسترول واليوريك أسيد علشان يحارب الالتهابات اللي موجودة في الجسم. أنت عملت إيه لمّا أنت عملت إيه لمّا الكوليسترول والدهون الثلاثية عِلَوا؟ قُمت رايح واخد علاج، عشان لمّا حلّلت طلعوا عاليين. أنت لمّا خدت العلاج أنت بهدلت جسمك ودغدغته حرفيًا، وجسمك هيوجعك أكتر. ليه؟ لإن العلاج اللي أنت خدته هو فعلًا قلل الكوليسترول والدهون الثلاثية، اللي هم وظيفتهم إنهم هيحاربوا الالتهابات. فأنت لمّا قللتهم خلّيت الالتهابات في جسمك نتيجة السمنة والدهون المتراكمة على الكبد تزيد. تمام. فأنت دغدغت جسمك أكتر. تعالوا أطرح عليكم مثال بسيط. إحنا دلوقتي بنشوف لاعبين كمال أجسام ولاعبين في الgym وكلام من ده، بياكلوا حرفيًا يوميًا بيض وفراخ ولحوم وكميات بروتين
غير طبيعية كتيرة جدًا، لا عندهم نقرس ولا عندهم كوليسترول. ليه؟ لإن أنت لو لاحظت معاهم دايمًا مش هتلاقي عندهم كرش ولا بطن سفلية ولا دهون على الكبد. فهمتوا النقطة اللي أنا عايز أقولها؟ تمام. نخش في النقطة التانية، الكبد هو المسؤول عن تنظيم سكر الدم. يعني إيه يا دكتور؟ ركّزوا معايا، تخيّلوا معايا إن أنا كلت 10 معالق رز، تمام، 10 معالق رز دول بيتحولوا في الدم ل10 معالق سكر. لمّا أنت دخل جسمك سكر، إيه اللي بيحصل؟ البنكرياس يقوم فارز الأنسولين، يقول له خُد يا بنكرياس ال10 معالق سكر دول وسّمهم على الجسم، تمام، ماشي، يقوم الأنسولين واخد ال10 معالق سكر اللي هم أصلهم 10 معالق رز، يوزّعهم على أعضاء جسمك والخلايا، تمام. تخيّل إن احتياج جسمك هو 5 معالق سكر من ال10 دول، الجسم يعمل إيه؟ الأنسولين معاه 5 معالق سكر دلوقتي زيادة، مش عارف يعمل بيهم إيه، فيقوم باعت إشارة للكبد، يقول له: "يا كبد افتح مخازنك أنا معايا سكر زيادة، مش عارف أعمل بيه إيه." يقوم الكبد فاتح مخازن الطاقة بتاعته علشان يخزّنهم، بيخزّنهم في هيئة خلايا دهنية. بيخزّنهم ليه؟ علشان لو احتاجناهم. بيقول لك الإنسان ده ممكن في يوم من الأيام ييجي علينا ويعمل diet شديد، ممكن في يوم من الأيام يصوم، ممكن في يوم من الأيام يعمل diet قاسي فيتعبنا، فإحنا نعينهم لوقت عوزة. نكمّل. طيب أنت فضلت على عاداتك في الأكل دي وهي طبيعي أنت هتفضل ماشي عليها، بتاكل كل يوم 10 معالق رز، رغيف عيش أو رغيفين أو 20 معلقة رز، الدهون بتتراكم حوالين الكبد، بدأ يعمل خلايا كتيرة جدًا، جدًا، بدأت تشوف محيط بطنك عالي أوي. الكبد لمّا بيتراكم عليه الدهون كتيرة جدًا، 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 خلاص بيعمل إيه بقى الكبد؟ لمّا خلاص جاب آخره، يبتدي يقفل المستقبلات بتاعته في وش الأنسولين. أي إشارة هتيجي له من الأنسولين تقول له دخّل لي يا كبد شوية السكر الزيادة دهُم في الخلايا، يقول له: "لأ شكرًا، أنا يا باشا أنا معبّي وزيادة." فالأنسولين معاه سُكّر، مش عارف يعمل إيه، يتصرّف إزاي، ييجي يخُش الكبد، الكبد حايشه يقول له: "ما تخشش، مش هاتصرّف." فده يسبب إيه، يسبب إن السُكّر في الدم يفضل عالي، تمام، فده بعد كده يخلّي إيه، يخلّي البنكرياس يفرز أنسولين زيادة علشان يلِم السُكّر اللي مليان في الدم ده. تبدأ بقى تلاحظ يا باشا لمّا تعمل سُكّرك التراكمي إن السُكّر بتاعك كان 5 بقى 5 و2 بقى 5 و5 بقى 6 بقى 7 شكرًا أنت بقيت مريض سُكّر نوع تاني. تخيل معايا إن كل ده كان ردة فعل لتراكم الدهون حوالين الكبد اللي كان أصلها عادات في الأكل غلط وأنت تجاهلتها كلّها. تعالوا نتكلم عن نقطة وهي خمول الغدة الدرقية ودهون الكبد. تعالوا الأول نسأل سؤال، ليه الستات هم الأكثر عُرضةً لخمول الغدة الدرقية؟ لإجابة السؤال ده تتكون من جزئين. لأن الجهاز المناعي عند السيدات أقوى بكتير جدًا من الرجال وشغال بكفاءة عالية جدًا، لكن ده مش بفايدة تعالوا وهنوضّح ده. تاني حاجة، لأن هرمون الأستروجين وهو هرمون الأنوثة طبيعي وأكتر كتير جدًا عند الستات من الرجالة. طب ده معناه إيه؟ خلّيني أوضّح لكم معلومة، إن الكبد أقوى عضو في الجسم في الجهاز المناعي بتاعك. ليه؟ لأنه بيعمل على تنقية السموم والالتهابات زي ما إحنا قُلنا في الأول detoxification. لمّا الكبد بيتراكم حواليه دهون زي ما إحنا قُلنا في الأول، بيقرأ وبيفهم إن دي التهابات في الجسم، دي حاجة أنا مش متعوّد عليها، فالجهاز المناعي بتاعك يشتغل شغل مضاعف، يتهلك شغل علشان يحل المشكلة دي، وبالتالي يحصل عندك مشكلة مناعية مع الغدة الدرقية ما تسمى بالهاشيموتو، واتكلمنا عنها في فيديو خمول الغدة الدرقية، هاسيبه في الوصف. تاني مشكلة وهي الأكثر عند السيدات، هرمون الأستروجين وهو السبب الأكبر في إصابة السيدات بالغدة الدرقية. الأستروجين بيُفرز عند السيدات من المبايض والرحم والخلايا الدهنية من الغدة الكظرية، تمام؟ تعالوا نبسطها، جسم السيدة محتاج 5 وحدات أستروجين علشان يقوم بوظايفه. طبيعي الجسم بيفرز أستروجين عالي في فترة البيريود وفترة لخبطة هرمونات. دلوقتي أنا جسمي أفرز 10 وأنا محتاج 5 ففي 5 زيادة كده، الجسم بيعمل إيه؟ بيقول للكبد أنا عندي 5 وحدات أستروجين زيادة، الكبد يشتغل، تعالَ يا كبد لِم الزيادة دي ويطردها برّه الجسم. طب إيه اللي بيحصل بعد كده؟ مجرد إن الكبد بدأ يحصل فيه مشكلة نتيجة تراكم الدهون اللي عليه، يبتدي يحصل إيه؟ إن الأستروجين بقى زيادة في الجسم. الأستروجين من عاداته إنه بيحب جدًا يقعد فوق مستقبلات الغدة الدرقية، وتقفل الإشارات اللي جاية من الدماغ للغدة الدرقية من الhypothalamus، وشرحنا ده في فيديو كامل برضه بتاع الخمول الغدة الدرقية.
فلمّا يركن فوق مستقبلات الغدة الدرقية، تيجي تحلل تلاقي عندك خمول غدة درقية، تروح للدكتور يقول لك خُد حباية الغدة ده أهي، والله لو خدت حباية الغدة دي لحد يوم القيامة 100 سنة هتفضل مش هتتحسن أبدًا ولا عمرها هتتحسن، لإن المشكلة مش في الغدة الدرقية، المشكلة في الكبد اللي ما عرفش يتعامل مع الأستروجين الزيادة. لو عالجت الكبد الدنيا دي اتضبطت. تعالوا بعد كده نتكلم عن الضغط والكبد. الكبد زي ما قُلنا وظيفته إنه يقلل الالتهابات في الجسم، تمام؟ طب لمّا يقل الكبد في وظايفه نتيجة تراكم الدهون عليه، إيه اللي بيحصل؟ الجسم بيبقى ردة فعله إنه بيخزّن مَيّة، يعمل احتباس سوائل، تيجي تقول لك أنا جسمي كله مورم يا دكتور، جسمي منفّخ، أنا حاسة إن أنا تقيلة، إيه السبب؟ خلل في معادلة الصوديوم والبوتاسيوم اللي في الجسم. طب إيه اللي بيحصل بعد كده؟ الكلى بتتأثّر كمان، لإن وظيفة الكلى هي الfiltration، هي اللي بتفصل بين الصوديوم والبوتاسيوم والمعادن والحاجات دي. فضغطك يعلى بشكل كبير. كل ده حصل نتيجة تجاهلك للأمر من أوله. تعال أشرح لك الضغط باظ إزاي. إحنا قلنا إن ردة فعل الجسم نتيجة إن في دهون على الكبد إنه بيحبس مَيّة، فلمّا يحبس مَيّة إيه اللي بيحصل؟ جسمك يورّم، إيه اللي يحصل؟ الأوعية تحبس مَيّة، الأوعية بتاعتك هي اللي بتنقل الدم، دلوقتي الوعاء بقى فيه مَيّة، إيه اللي حصل؟ ضاق على الدم اللي فيه، بقى في حاجة مع الدم، القلب عايز يضخ الدم ده للأوعية، فالقلب لازم يشتغل أسرع، بينبض سريع، فيحدث تسارع لضربات القلب بشكل كبير، فضغط دمك يعلى، مبروك أنت بقيت مريض ضغط. دلوقتي إحنا وضّحنا إن الكبد دلوقتي إحنا أثبتنا وأوضحنا إن الكبد هو مايسترو الجسم. نعالج الكبد إزاي؟ عشان تعالج دهون الكبد لازم طريقين، والطريقين لازم تمشيهم مع بعض، ما ينفعش طريق والطريق التاني تلغيه. أول حاجة هتتوقف عن الأكل، يعني هاموت يا دكتور؟ لأ، هنعمل نظام صيام، لإن الصيام بينشّط الكبد، detox رباني من عند ربنا سبحانه وتعالى، لإن الجسم هيبتدي ياخد من المخازن اللي إحنا قُلنا عليها في الأول إن الجسم خزّن فيها، وخلّي بالك أنت لو لخبطت وأكلت يبقى أنت ما عملتش حاجة، ليه؟ لإن أنت بتدخّل لجسمك أكل سهل أوي، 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 أنا إيه اللي يخلّيني أروح للمخازن وأتعب وأحرق وأعمل مجهود غير طبيعي؟ فأنت هتمشي على نظام صيام، صيام هينشّط الكبد، لإن هياخد من مخزون الطاقة اللي إحنا قُلنا عليه في الأول، فنعمل إيه؟ فنصوم، نصوم بقى صيام إسلامي، صيام متقطع، لكن الصيام لا يقل عن 14 ساعة ولا يزيد عن 18 ساعة، تمشي نظام الصيام المتقطع plus لازم تنام كويس، تنام كويس، لإن ده أحسن وقت هيبتدي الكبد ياخد من الدهون المتراكمة من مخازن الطاقة الجلايكوجين ويبتدي يحوّلها لجلوكوز، يا كبد الحقني أنا عايز أعيش، تمام، فهو يبتدي ياخد من مخازن الطاقة. تاني حاجة المنع التام، المنع التام، أنت ما عُدتش مُخيّر، مش تقليل، منع لأي مصدر سُكّر خارجي. السُكّر فيه كذا نوع، هو السُكّر الأبيض والسُكّر اللي بيتحوّل في الجسم زي ما قُلنا عن طريق العيش، الرز، المكرونة، هتمنع نشويات شاملةً، النشويات البسيطة، النشويات المُعقّدة مع السُكّريات 3 شهور كاملة، هتقلل المدة عن كده يبقى أنت كل محاولاتك فاشلة، هتمنع عيش، هتمنع رز، هتمنع مكرونة، هتمنع سُكّر لمدة 3 شهور، غير كده كل المحاولات هتبقى فاشلة. طيب يا دكتور أنت قفلت الدنيا في وشّنا خالص وكده أنت سويتها في وشّي، إيه يا دكتور ده كلّه؟ ده نظام صعب أوي. على فكرة اللي أنا هاقوله لك أحسن وأكل كتير، والبدائل اللي أنا هاقولها هتشبّعك جدًا، إزاي بقى؟ هنزوّد في البروتين براحتنا، هنزوّد في الألياف براحتنا، هنزوّد في الدهون الصحية براحتنا في الأول وبعدين نبتدي نقلل واحدة، واحدة. إيه بقى ملخص الكلام ده كلّه لو أنا عايز أمشي على نظام غذائي؟ هتاكل بيض براحتك، تاكل جبنة براحتك، تاكل تونة براحتك، تاكل سمك براحتك، تاكل مكسرات الناس الأغنيا طبعًا، تاكل فراخ براحتك، تاكل سبانخ براحتك، الخضار بكل أنواعه معاك طبعًا الكوسة والسبانخ وكلّه، السمنة البلدي، الزبدة البلدي، طبعًا زبدة الفول السوداني معاك، زيت الزيتون ده يبقى صاحبك، تمام؟ يعني الخلاصة إن أكلك هيبقى فيه بروتين زائد وسط دهني وأنا بافضّل ده، يعني حضرتك تاكل مثلًا حتّة لحمة مثلًا أو فراخ معمولة في سمنة بلدي أو زبدة فلاحي وده أفضل نظام، وأفضل نظام تمشي عليه هو الصيام المتقطع، أدينا قُلنا تاني، يعني وجبتين في اليوم، الصيام لا يقل عن 14 ساعة ولا يزيد عن 18 ساعة، يعني ناخد وجبتين في اليوم ما بينهم 6 ل7 ساعات، 5 وجبات غلط يا جماعة، اللي هيروح لدكتور ويكتب له 5 وجبات امشي لي على لوكايمات ومش عارف إيه وامشي على 5 وجبات في اليوم عشان تبتدي لأ، ده غلط، ده كلّه في الفاضي، هتاخد وجبتين في اليوم فقط، لازم جسمك يجوع علشان يبتدي ياخد من مخازن الطاقة اللي قُلنا عليها، نبتدي زي ما قُلنا هناخد صيام متقطع، وجبتين في اليوم، ممكن نبتدي بكميات كبيرة جدًا عادي، كميات عادي في الوجبتين من البروتين والدهون اللي إحنا قُلناهم فوق دول،
تمام، وبعدين نقلل واصبر. صدّقني في خلال 21 يوم هتبتدي تحس بالشبع، هتبتدي تحس إن أنت ما عُدتش محتاج تاكل، هتبتدي تحس إن أنت مقاساتك أريح، هتبتدي تحس إن أنت أخف، هتبتدي تحس إن أنت نشاطك رجع تاني. صدّقني مع استمرارك 3 شهور على النظام ده أهو، بعد كده هنبتدي نعدّل طبعًا بقى النظام ده، نخش ندخّل بقى النشويات باعتدال مع طبيب طبعًا. صدّقني لو أنت بتاخد حباية غدة درقية فالأمر ده انتهى، تمام. لو أنت عندك سُكّر نوع تاني، سُكّرك التراكمي هيضبط يبقى مِيّة، مِيّة، تمام. لو أنت ضغطك عالي هتلاقيه ضبط، هتلاقي الكوليسترول بتاعك ضبط، الدهون الثلاثية بتاعتك ضبطت، النقرس لو uric الacid بتاعك ضبط، كُلّه مشاكل حياتك اللي أنت فيها دلوقتي بسبب الكبد، حلّيتها وصبرت لمدة 3 شهور، أنت مشاكلك اتحلّت، بقيت صحتك تمام، مقاساتك هتنزل، ميزانك هينزل، كل شيء هيتحسن. وشكرًا جزيلًا لكم، بس كده. اللي وصل بقى لآخر الفيديو يقول لي في التعليقات فهمت يا دكتور، أنا باقول كده علشان أتأكد إن أنتم شفتوا الفيديو للآخر. شكرًا جزيلًا لكم.